بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله في هذا المجلس المتجدد من مجالس شرح المقدمة الآجرومية أو مقدمة ابن آجروم الصنهاجي، والتعليق على شرحها للشيخ محمد محي الدين عبد الحميد، المسمى بتحفة السنية في شرح المقدمة الآجرومية. وهذا هو المجلس الرابع من مجالس هذه الدروس، التي أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها دروسا مباركة. في هذه الليلة، ليلة الأحد 25 من ذي القعدة من عام 45 و400 ألف هجريا. وكنا في اللقاء السابق قد فرغنا من علامات الرفع، وهي الأصل والأساس في العلامات. وقلنا إن المصنف رحمه الله حينما بدأ بالرفع بدأ به لأنه يختص بعمد الكلام أو بركني الجملة اللتين هما المسند والمسند إليه، سواء كانت الجملة فعلية أو كانت الجملة اسمية. قد بينا المقصود به في هذا الأمر. ثم ثنى بالنصب والكلام على علامات النصب، لأن النصب لا يختص بعمد الكلام وحدها، بل أيضا يتجاوز إلى الفضلات، وهي التي يمكن الاستغناء عنها في الكلام، كالمفاعيل الخمسة مثلا، والحال والتمييز ونحو ذلك. وهي لا يستغنى عنها في المعنى حقيقة، لأنها إما تكون موضحة أو مبينة أو مقيدة، أو يعني يؤتى بها لغرض من الأغراض. لكن الكلام أنه يصح الكلام بدونها ويعطي فائدة يحسن السكوت عليها، ويحسن أيضا أن يكتفي بها المخاطب. ثم ثلث بالخفض أو الجر، لأن الجر أو الخفض وقد بينا لكم هذين الاستعمالين، أن مصطلح الجر هو مصطلح بصري، ومصطلح الخفض مصطلح كوفي. فثلث بالجر لاختصاصه بالأسماء وحدها، والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزم. وكما يقول أهل العلم، الاسم أشرف من الفعل بدلالته على الثبوت والدوام وغير ذلك من العلل التي ذكروها. ثم ربع بالجزم لاختصاصه بماذا؟ بالأفعال. والبيت السابق بيت ابن مالك يوضح اختصاص الأفعال أو الفعل الذي هو الفعل المضارع فقط، لأن أخويه اللذين هما ماذا؟ الماضي والأمر مبنيان دائما. الماضي مبني بالإجماع، والأمر مبني على الصحيح، ومذهب أهل البصرة أهل الكوفة فيرونه معربا. لهذا تجدون المصنف فيما تأثر به من مسائل أهل الكوفة يقول لما جاء في الأمر قال: والأمر مجزوم أبدا. قوله مجزوم أبدا يدل على أنه يرى أن فعل الأمر ماذا؟ معرب. على كل حال، بارك الله فيكم، هذا ما يتعلق بالتقسيم. فرغنا من علامات الرفع الدرس الماضي كاملة، وأنا أرجو أن يراجع هذا الدرس، لأن كثيرا مما سيأتينا سيحال فيه إلى الدرس الماضي. يعني حينما يأتي مثلا في الكلام على نصب جمع المذكر السالم أخذناه في الدرس الماضي، نصب الأسماء الخمسة أخذناه في الدرس الماضي، بما ينصب جمع التكسير وما فيها أخذناه في الدرس الماضي في الرفع. ومثل ذلك في جمع المؤنث السالم حينما يأتيك لاحقا
فالدرس الماضي أرجو مراجعته لأنه أصل في علامات الإعراب، خاصة في المسائل التي تندرج في علامات الرفع، وأيضا تأتينا في علامات النصب وعلامات الخفض وعلامات الجزم. وستلحظ أننا سنشير كثيرا إلى الدرس الماضي. كنا انتهينا من علامات الرفع، وبعون الله في هذه الليلة نحاول أن نكمل بقية العلامات، علامات النصب وعلامات الخفض وعلامات الجزم بإذن الله سبحانه وتعالى. تفضل يا شيخ خالد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى: علامات النصب. قال: وللنصب 5 علامات: الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون. نعم، لما فرغ من علامات الرفع شرع في علامات النصب وبيانها. وقوله 5 علامات هذا من حيث الإجمال، من حيث الإجمال في إطلاق هذا العدد، وإلا فعند التفصيل 1 أصلية و4 فرعية أو نائبة. 1 أصلية وهي الحركة، والنائب حروف، وقد يكون أيضا قد يكون حركة. فمثلا الفتحة، حركة الفتحة تنوب عن حركة الكسرة في الممنوع من الصرف. وأيضا في جمع المؤنث السالم تجدون أنه ينصب ويجر بماذا؟ بالكسرة. فالعلامات الفرعية قد تكون حروفا، وقد تكون ماذا؟ وقد تكون حركات، لكن الأصلية لا تكون إلا ماذا؟ لا تكون إلا حركة. نعم. قال الشارح رحمه الله: وأقول يمكنك أن تحكم على الكلمة بأنها منصوبة إذا وجدت في آخرها علامة من 5 علامات: 1 منها أصلية وهي الفتحة، و4 فروع عنها وهي الألف والكسرة والياء وحذف النون. نعم، قال هنا 4 فروع. هل هذه الصيغة صحيحة؟ يقال 4 فروع. هل العدد من 3 إلى 10 يوافق المعدود أو يخالفه؟ يخالفه. فلذا الصواب يقال 4 فروع. 4 فروع، لأن المفرد ما هو؟ فرع. الفرع مذكر، ولا بد أن يخالفه العدد، فتقول 4، فالعدد يخالف المعدود. في الدرس في الشرح الأول للآجرومية أشرنا إلى الأبواب التي خلت منها هذه المقدمة ومنها العدد، وإن كان من أكمل المقدمة وضعها في يعني من ضمن الأبواب، لكن إن شاء الله في الدروس القادمة سيأتيك في المتون اللاحقة يعني كلاما على هذا الباب. نعم. قال المصنف رحمه الله: الفتحة ومواضعها. قال: فأما الفتحة فتكون علامة للنصب في 3 مواضع: في الاسم المفرد، وجمع التكسير، والفعل المضارع إذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخره شيء. نعم، هذه أول العلامات وأصل العلامات في النصب، وهي الفتحة، وهي تكون علامة للنصب في كم؟ في 3 مواضع. في الرفع كانت الضمة وهي العلامة الأصلية علامة للرفع في كم؟ في 4 مواضع. أحسنت. ما الذي تخلف هنا؟ هو قال هنا في الاسم المفرد، وفي جمع التكسير، وفي الفعل المضارع، وذكر القيد الذي يكون به منصوبا، وهو إذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخره شيء، وسيأتيك تفصيل في هذه الجزئية بإذن الله. لكن ما الذي تخلف معنا هنا؟ جمع التأنيث أو جمع المؤنث السالم، أو الجمع المزيد بألف وتاء، أو بألف وتاء زائدتين، أو ما جمع بألف وتاء يعني وهاتان
الألف والتاء ماذا؟ زائدتان. طيب، العلامة الأولى الفتحة. نعم. قال الشارح: وأقول تكون الفتحة علامة على أن الكلمة منصوبة في 3 مواضع. الموضع الأول الاسم المفرد، والموضع الثاني جمع التكسير، والموضع الثالث الفعل المضارع الذي سبقه ناصب ولم يتصل بآخره ألف 2 ولا واو جماعة ولا ياء مخاطبة ولا نون توكيد ولا نون نسوة. نعم، الموضع الأول هو الاسم المفرد، وهذا تكرر معنا في علامات الرفع أن علامته الأصلية هي الضمة، والآن علامته الأصلية هي الفتحة. كذلك جمع التكسير علامته الأصلية في الرفع الضمة، وعلامته الأصلية في النصب الفتحة. الموضع الثالث الفعل المضارع إذا سبقه ناصب ولم يتصل بآخره شيء. ما الذي يتصل بآخر الفعل المضارع حتى يتغير يعني الحكم فيه؟ إن اتصل به ألف 2 أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة فإن علامة الإعراب تتغير. هو لا يخرج من دائرة الإعراب، لكن علامة الإعراب تتغير من ماذا؟ من الفتحة الأصلية إلى حذف النون. هذا في النصب، هذا في النصب. وإذا اتصل به نون التوكيد ونون النسوة يخرج من دائرة الإعراب إلى دائرة ماذا؟ إلى دائرة البناء، وهو لزوم حالة واحدة، فيبنى على الفتح إذا اتصلت به نون التوكيد، ويبنى على السكون إذا اتصلت به نون النسوة. يبنى على السكون إذا اتصلت به نون النسوة. هذا نبهنا عليه أيضا في الدرس الماضي، قلنا إن اللاحق للفعل المضارع قد لا يخرجه من دائرة الإعراب، لكن تتغير علامة الإعراب، هو في دائرة الإعراب. النوع الثاني مما يلحق به ما يخرجه من دائرة الإعراب كله إلى دائرة ماذا؟ إلى دائرة البناء، فيخرج من الإعراب كلية. وهذه يعني هذا قيد مهم. إذا قيل لك ولم يتصل بآخره شيء فالمقصود بالشيء هذان الأمران: ما يتغير به علامة إعرابه وهو ما يكون في الأفعال الخمسة، وما يخرجه من الإعراب إلى البناء وهو إذا اتصلت به نون التوكيد ونون أو نون النسوة. نعم. قال: أما الاسم المفرد فقد سبق تعريفه، والفتحة تكون ظاهرة على آخره في نحو لقيت عليا ونحو قابلت هندا. فعليا وهندا اسمان مفردان وهما منصوبان لأنهما مفعولان، وعلامة نصبهما الفتحة الظاهرة، والأول مذكر والثاني مؤنث، وتكون الفتحة مقدرة نحو لقيت الفتى ونحو حدثت ليلى. فالفتى وليلى اسمان مفردان منصوبان لكون كل منهما واقع مفعولا به، وعلامة نصبهما فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر، والأول مذكر والثاني مؤنث. نعم، الاسم المفرد سبق الكلام عليه، سبق تعريفه، وأيضا سبق التنبيه على أمر مهم، وهو ماذا؟ وهو أن المفرد له إطلاقات عند النحاة، فقد يطلق ويراد به ما يقابل ماذا؟ يقابل التثنية والجمع، وقد يطلق ويراد به ما يقابل الجملة وشبه الجملة. فمثلا ما يقابل المفرد تقول مثلا رجل، ثم تقول فيما يقابله رجلان ورجال. فإذا قيل لك رجل مفرد ورجلان مثنى ورجال جمع عرفت المقصود بالمفرد هنا. لكن حينما يأتيك مثلا في باب الخبر فيقال لك الخبر قد يكون مفردا وقد يكون جملة وقد يكون شبه جملة. ما المقصود بالمفرد هنا؟ المقصود به ما يقابل الجملة وشبه الجملة. المقصود به ما يقابل الجملة وشبه الجملة، حتى وإن كان مثنى في ذاته أو جمعا، لكنه ليس جملة، لا جملة اسمية ولا جملة فعلية، وليس شبه جملة، وليس شبه
جملة. شبه الجملة ما هو؟ الجار والمجرور والظرف، واختلاف في ماذا؟ في المضاف والمضاف إليه، هل هما من شبه الجملة أو لا؟ لكن على كل حال هذا من إطلاقات المفرد، من إطلاقات المفرد. حينما تقول هذان رجلان، هذان ما إعرابهما أو ما إعرابه؟ مبتدأ مرفوع علامة رفعه الألف لأنه، طيب ورجلان خبر مرفوع علامة رفعه الألف لأنه، هل رجلان هنا مفرد أو ننظر إليه من ناحية التثنية وغيرها؟ ننظر إليه من ناحية التثنية في الإعراب، لكن ننظر إليه من ناحية كونه خبرا أنه مفرد لأنه ليس جملة. لكن لو قلت لك مثلا المساجد مفتحة أبوابها، الآن الخبر الذي هو مفتحة أبوابها جملة تقابل ماذا؟ تقابل المفرد، وإن كان المفرد في ذاته مثنى أو جمع، فهذا تقدم الحديث عليه والتنبيه عليه مهم. الفتحة هذه تكون ظاهرة وتكون ماذا؟ المقصود بالاسم المفرد هنا ماذا؟ ما يقابل التثنية والجمع. أما ما يقابل الجملة سيأتيك لاحقا في الأبواب اللاحقة بإذن الله. فهنا أولا المقصود به ما يقابل التثنية والجمع. ثانيا علامته الأصلية في النصب هي الفتحة، أحسنت، هي الفتحة. ثم هذه الفتحة قد تكون ظاهرة وقد تكون ماذا؟ قد تكون مقدرة، كما مر بنا أيضا في الضمة. وهذا التقدير له مانع من ثلاثة موانع، إما ماذا؟ إما التعذر، وإما الثقل، وإما المناسبة. وفي النصب أحيانا تجد أن بعض بعض ما يمكن أن يقدر عليه قد تظهر عليه مثلا علامة النصب. مثلا في الاسم المنقوص مثلا تقول إن القاضية، وسيأتي إن شاء الله مزيد حديث على ذلك. لكن على كل حال المانع لا يخلو من أحد ثلاثة موانع، إما أن يكون المانع هو التعذر، وإما أن يكون المانع هو الثقل، وإما أن يكون المانع هو المناسبة. قد بينا معنى كل ركن من هذه الأركان أو مانع من هذه الموانع. هذا ما يتعلق بالاسم المفرد. إذن لقيت عليا، لقيت ما إعرابها؟ ممكن نختصر في الإعراب نقول لقيت فعل وفاعل، وعليا مفعول به منصوب، على نصبه ماذا؟ طيب لماذا الفتحة؟ لأنه مفرد، أحسنت. طيب في مثل لقيت الفتى، لقيت فعل وفاعل، والفتى مفعول به منصوب، وعلامة نصبه الفتحة المقدرة. منع من ظهورها ماذا؟ التعذر. فهذا مثال للتقدير. نعم. ثانيا وأما جمع التكسير فقد سبق تعريفه أيضا. والفتحة قد تكون ظاهرة على آخره، نحو صاحبت الرجال، ونحو رعيت الهنود. فالرجال والهنود جمعا تكسير منصوبان لكونهما مفعولين، وعلامة نصبهما الفتحة الظاهرة، والأول مذكر والثاني مؤنث. وقد تكون الفتحة مقدرة، نحو قوله تعالى وترى الناس سكارى، ونحو قوله تعالى وأنكحوا الأيام. فسكارى والأيام جمعا تكسير منصوبان لكونهما مفعولين، وعلامة نصبهما فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. نعم. جمع التكسير سبق تعريفه، وهو ماذا؟ ما دل على اثنين أو اثنتين مع تغير في صورة مفرده. كم ذكرنا من أنواع التغير؟ 6 صور، أحسنت، ذكرنا 6 صور، لعلكم تراجعونها أيضا. من يعني ما نبه عليه هنا التنبيه على أصل المسألة، وهو أن جمع التكسير علامة نصبه الفتحة، العلامة الأصلية. مثل صاحبت الرجال،
صاحبت فعل وفاعل، والرجال مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة. لماذا؟ لأنه جمع تكسير، لأنه جمع تكسير. ومثل رأيت الهنود، الهنود مفعول به منصوب علامة نصبه الفتحة لأنه جمع تكسير. ثم نبه على النقطة الثالثة، وهي ماذا؟ وهي أن هذه الحركة قد تكون ظاهرة وقد تكون مقدرة. طيب، هنا ذكر بعض الأمثلة. ذكر قول الله سبحانه وتعالى: وترى الناس سكارى. سكارى ما علامة نصبها؟ علامة نصبها الفتحة المقدرة، علامة نصبها الفتحة المقدرة، منع من ظهورها ماذا؟ التعذر. وقل مثل ذلك في الأيام، قل مثل ذلك في الأيام. نعم. ثالثا: وأما الفعل المضارع المذكور فنحو قوله تعالى: لن نبرح عليه عاكفين. فنبرح فعل مضارع منصوب بلن، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. وقد تكون الفتحة مقدرة، نحو يسرني أن تسعى إلى المجد. فتسعى فعل مضارع منصوب بأن، وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الألف، منع من ظهورها التعذر. نعم. الموضع الثالث من مواضع الإعراب بالفتحة نصبا، يعني بالحركة الأصلية، الفعل المضارع. قلنا إن الفعل المضارع معرب، وعلامة إعرابه في الرفع الضمة، وعلامة هذا إذا لم يتصل به شيء. لا ننسى القاعدة التي أصلناها كثيرا: الكلام إذا لم يتصل بآخره شيء، لا ما يغير علامة إعرابه الأفعال الخمسة، ولا ما يخرجه من دائرة الإعراب إلى دائرة البناء، لأن هذا سيختلف الكلام عليه. نحن نتكلم الآن في ماذا؟ فيما لو لم يتصل بآخره شيء. نعم. فالعلامة هي ماذا؟ هي الفتحة. لن نبرح، نبرح فعل مضارع منصوب بلن، وعلامة نصبه الفتحة. لماذا الفتحة؟ لأنه لم يتصل بآخره شيء. وقد تكون مقدرة، وهذه من التنبيهات التي ينبه بها المصنف، وهو أن هذه الفتحة قد تكون ظاهرة وقد تكون مقدرة في مثل قول القائل: يسرني أن تسعى إلى المجد. أين الفعل المضارع؟ تسعى، فعل مضارع منصوب بماذا؟ بأن، وعلامة نصبه الفتحة المقدرة، منع من ظهورها التعذر. ثم هنا تنبيه على ما إذا اتصل بالفعل المضارع، يعني ما يغير علامة إعرابه أو ما يخرجه من دائرة الإعراب. نعم. قال: فإن اتصل بآخر الفعل المضارع ألف اثنين، نحو لن يضربا، أو واو جماعة، نحو لن تضربوا، أو ياء مخاطبة، نحو لن تضربي، لم يكن نصبه بالفتحة، فكل من تضرب وتضرب وتضربي منصوب بلن، وعلامة نصبه حذف النون، والألف أو الواو أو الياء فاعل مبني على السكون في محل رفع. وستعرف توضيح ذلك فيما يأتي. هل وقبل ذلك هذه ماذا تسمى؟ تسمى الأفعال الخمسة. هل خرجت من دائرة الإعراب؟ لم تخرج من دائرة الإعراب، لكن ما الذي طرأ؟ تغيرت علامة الإعراب من أصلية إلى فرعية، ولذلك ستأتي إن شاء الله ويأتي التفصيل عليها بإذن الله. وقد مر بنا في الرفع مقصود بالأسماء الخمسة، وأن علامة رفعها ثبوت النون، لكن في النصب والجزم حذف النون. ثم سينبه بعد ذلك على ماذا؟ أو نبه بعد ذلك على مسألة مهمة، وهو ما موقع هذه الألف والواو والياء التي التحقت بالفعل المضارع. ألف الاثنين، واو الجماعة هي المخاطبة، تعرب ماذا؟ تعرب فاعلا. أحسنت، تعرب فاعلا مبني على السكون في محل رفع. نعم. وإن اتصل بآخره نون توكيد ثقيلة، نحو والله لن تذهبن، أو خفيفة، نحو والله لن تذهبن،
فهو مبني على الفتح في محل نصب، وإن اتصل بآخره نون النسوة نحو لن تدركن المجد إلا بالعفاف، فهو حينئذ مبني على السكون في محل نصب. ما الذي أخرجه إلى دائرة البناء؟ الفعل المضارع. اتصاله بماذا؟ اتصاله بنون التوكيد خفيفة كانت أو ثقيلة وبنون النسوة، هذا أخرجه من دائرة الإعراب إلى دائرة البناء. مع نوني التوكيد يكون مبنيا على ماذا؟ على الفتح، ومع نون النسوة يكون مبنيا على السكون. هذا خلاصة ما تكلم عليه المصنف فيما يعرب بالحركة الأصلية، وهي ماذا؟ وهي الفتحة في 3 مواضع. ما هذه المواضع؟ الاسم المفرد وجمع التكسير والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء، لا ما يخرجه من دائرة الإعراب ولا ما يغير علامة إعرابه. والاسم المفرد المقصود به ماذا؟ ما يقابل المثنى والجمع. وجمع التكسير عرفناه وعرفنا صوره وصيغه التي يعني يأتي عليها. صيغ أشر إليها، لكن المقصود صور التغيير. صور ماذا؟ صور التغيير. نعم. قال رحمه الله: نيابة الألف عن الفتحة. قال: وأما الألف فتكون علامة للنصب في الأسماء 5 نحو رأيت أباك وأخاك وما أشبه ذلك. قال الشارح رحمه الله: وأقول قد عرفت فيما سبق الأسماء 5، وشرط إعرابها بالواو رفعا والألف نصبا والياء جرا. والآن نخبرك بأن العلامة الدالة على أن إحدى هذه الكلمات منصوبة وجود الألف في آخرها، نحو احترم أباك وانصر أخاك وزوري حماك ونظف فاك ولا تحترم ذا المال لماله. فكل من أباك وأخاك وحماك وفاك وذا المال في هذه الأمثلة ونحوها منصوب، لأنه وقع فيها مفعولا به، وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة، وكل منها مضاف، وما بعده من الكاف والمال مضاف إليه، وليس للألف موضع تنوب فيه عن الفتحة سوى هذا الموضع. نعم. المصنف رحمه الله بعد أن بين العلامة الأصلية شرع في العلامات النائبة. العلامة الأصلية في النصب هي الفتحة، وأول العلامات النائبة عن الفتحة هي الألف، وتكون في موضع واحد. وهذا الموضع ما هو؟ الأسماء 5. والأسماء 5 مر بنا الكلام عليها وتعريفها، والكلام على عددها هي 5 أو 6، والكلام في لغاتها قلنا فيها كم؟ 3 لغات، فيها لغة النقص ولغة القصر ولغة الإتمام. وما الذي يكون فيه النقص أفضل؟ هنو. وما الذي يكون فيه الإتمام أفضل؟ الباقية. أب أو في أب قال أب أخ حم كذاك وهنو، والنقص في هذا الأخير أشهر. يقصد ماذا؟ يقصد هنو. وفي أب وتاليه يندر، أب وأخ أو أب وأخ وحم. يقول وفي أب وتاليه اللي هو الأخ والحم يندر، وقصرها من نقصهن أشهر. يعني إذا كان لابد أن تنتقل من لغة الإتمام فانتقل إلى لغة القصر، وهو إلزامها الألف رفعا ونصبا وجرا. لكن اللغة المشهورة أو الأشهر والتي جاء عليها القرآن هي ماذا؟ هي لغة الإتمام، رفعا بالواو ونصبا بالألف وجرا بالياء. انتهينا من الرفع، الآن في النصب. ينصب علامة نصبه ماذا؟ الألف. والأسماء 5 لإعرابها شروط، منها ما تشترك فيه ومنها ما تنفرد به بعضها. مثل ماذا؟ مثل ذو يشترط لها شرطان. الشرط الأول أن تكون بمعنى صاحب، وابن مالك يقول وارفع بواو، نعم، وارفع بواو وانصبن بالألف واجرر بياء ما من الأسماء أصف.
من ذاك ذو إن صحبة أبانا، والفم حيث الميم منه بانا. طيب قال من ذاك ذو إن صحبة أبانا، يعني إذا كان بمعنى صاحب. الشرط الثاني ما هو؟ الشرط الثاني طبعا ذكرنا من شروط إعراب الأسماء الخمسة هذا الإعراب أن تضاف، أن تكون مفردة، وأن تكون مكبرة، وأن تكون ماذا؟ مضافة. الشرط أن تكون إلى غير ياء المتكلم. أحسنت. طيب في ذو شرط، ذو يعني الاسم الذي من الأسماء الخمسة نجريها على الحكاية. نعم، وهو أن يضاف إلى اسم جنس ظاهر غير صفة، يكون اسم جنس ولا يكون ضميرا ولا يكون ماذا؟ ولا يكون صفة، يعني لا ظاهر ولا صفة. اسم جنس قلنا ما يدل على الكثير والقليل، مثل المال مثلا، المال اسم جنس، فتقول جاء ذو مال، لأن المال اسم جنس. لكن أحيانا يكون ليس ظاهرا مثل مال، وليس اسم جنس، يكون صفة. طيب الآن ذكر بعض الأمثلة، مثل احترم أباك. احترم ما إعرابها؟ فعل أمر، والفاعل دائما الفاعل بعد فعل الأمر مستتر وجوبا لا يظهر، فتقول دائما بعد أن تذكر الفعل الأمر تقول والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، على حسب السياق. طيب أباك أو أخاك، هنا قال احترم، نعم احترم أباك، مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف. لماذا؟ لأنه من الأسماء الخمسة. طيب نطبق عليها الشروط سريعة حتى نتذكرها. الشرط الأول أنه مفرد. الشرط الثاني مكبر. ما الذي خرج بالمفرد؟ خرج به ما لو ثني أو جمع. طيب ومكبر ما الذي خرج بالمكبر؟ خرج به ما لو صغر، أخي، أبي. هذه تعرف بماذا؟ بالحركات. أن تكون مفردة مكبرة مضافة، وأن تكون هذه الإضافة إلى غير يا المتكلم. أباك مضاف إلى يا المتكلم؟ ليس مضافا إلى يا المتكلم. لو قال أبي لا تعرب إعراب الأسماء الخمسة، مع أنها مفردة ومضافة، لكن الإشكال أن إضافتها كانت لياء المتكلم، والشرط أن تضاف لغير ياء المتكلم. بعد أن تنتهي من هذه الشروط يختص به ذو ماذا؟ يختص به شرطان. الشرط الأول أن يكون بمعنى صاحب، فإذا كانت بمعنى الذي تكون اسما موصولا مبنيا، وبئري ذو حفرت وذو طويت، مبني، وفي كل الأحوال يبقى بالواو. لكن ذو التي بمعنى صاحب هي التي ماذا؟ هي التي تعرب إعراب الأسماء الخمسة بهذه الشروط وبشرطها الخاص، وبأيضا أن تضاف إلى اسم جنس، وأن يكون هذا الاسم اسم الجنس هذا ماذا؟ ظاهرا، ليس ضميرا وليس صفة. ما جاء على خلاف ذلك يكون شاذا. يكون ماذا؟ يكون شاذا لهذه القاعدة. طيب مثلها انصر أخاك، زوري حماك، نظف فاك، لا تحترم ذا المال. ما إعراب ذا المال هنا؟ ذا مفعول به منصوب على نصبه ماذا؟ الألف. هل تحققت فيه الشروط؟ تجد أنه بمعنى صاحب، يعني لا تحترم صاحب المال، لكنه قيد هنا قال ماذا؟ قال لا تحترم ذا المال لماله، لا يكون الحامل لك لاحترامه هو المال. ليس المقصود عدم الاحترام مطلقا، إنما المقصود لا تحترمه لأجل هذا المال، احترمه لشخصه، دينه، لصفاته، لكرمه إلى غير ذلك، ودخل في الصفات. طيب هل المال اسم جنس أو ليس اسم جنس؟ اسم جنس. هل هو ظاهر أو مضمر؟ ظاهر، إذا تحققت الشروط، وليس صفة. نعم. يقول هنا وليس للألف موضع، ليس للألف موضع تنوب فيه الفتحة سوى الألف عن الفتحة سوى هذا الموضع، والموضع الوحيد فقط. نعم يا شيخ. قال المصنف رحمه الله: نيابة الكسرة عن الفتحة
قال وأما الكسرة فتكون علامة للنصب في جمع المؤنث السالم. قال الشارح: وأقول قد عرفت فيما سبق جمع المؤنث السالم، والآن نخبرك أنه يمكنك أن تستدل على نصب هذا الجمع بوجود الكسرة اسما لإن، ولكون الثاني نعتا للمنصوب، وعلامة نصبهما الكسرة نيابة عن الفتحة، وليس للكسرة موضع تنوب فيه عن الفتحة سوى هذا الموضع. نعم. المصنف رحمه الله بعد أن بين العلامة الأولى التي تنوب عن العلامة الأصلية، العلامة الأصلية هي الفتحة في النصب. العلامة الأولى التي تنوب عنها هي الألف وتكون في الأسماء الخمسة. العلامة الثانية هي الكسرة. الكسرة حركة أو حرف؟ حركة. لذلك قلت لكم سابقا إن العلامة الأفعية قد تكون حركة وقد تكون حرفا. فأين الموضع التي تنوب عنه؟ لذلك الشارح هنا ينبه على أنه الموضع الوحيد فقط حتى يحصر القارئ طالب العلم ذهنه في هذا الشيء، لا يخرج عنه ولا يتشتت. مهمة هذه الإطلاقات التي يذكرها الشراح الذين يعنون بتربية القارئ والمتعلم. يكون في جمع ماذا؟ في جمع المؤنث السالم. قال سبق تعريف جمع المؤنث السالم، وقلنا إنه ماذا؟ كما عرفه النحاة ما دل على أكثر من اثنتين بزيادة ماذا؟ ألف وتاء في آخره. ونبهنا أيضا فيما أظن أن هذا الإطلاق أغلبي، يعني وصفه بأنه جمع مؤنث سالم أغلبي، لأنه قد يكون فيه مثلا ما هو مذكر حقيقة، مثل ماذا؟ مثل حمزة تجمع على ماذا؟ على حمزات وتعرب إعراب جمع المؤنث السالم. واصطبل تجمع على اصطبلات ويعرب إعراب جمع المؤنث السالم، مع أنه ماذا؟ مع أنه مذكر. ولذلك بعضهم يقول ما جمع بألف وتاء مزيدتين، ما يقول جمع مؤنث سالم حتى يعني يسلم من هذه. لكن لا شك أن يعني وصفه بأنه جمع مؤنث سالم بناء على الأغلبية سائغ، وحتى يقابل جمع ماذا؟ جمع المذكر السالم. والحكم دائما على الأغلب الأعم، والقواعد خاصة في علوم الآلة قواعد أغلبية. قواعد ماذا؟ قواعد أغلبية، لا تأخذها بالحد أنه لا يمكن أن يخرج منها شيء أو يدخل عليها شيء. يعني تريد حتى الوصف هذا جامعا مانعا، لا يمكن أن يكون. إنما المسألة مسألة ماذا؟ أغلبية. طيب في قولهم بألف وتاء مزيدتين ماذا يخرج به؟ يخرج به ما لو كانت الألف أصلية فلا يعرب إعراب جمع المؤنث السالم، مثل قضاة وعصاة. قضاة مختومة بماذا؟ بألف وتاء، لكن هل الألف مزيدة أو أصلية؟ لو عدت إلى المفرد، ما مفرد؟ قضاء، يعني المادة نفسها ما هي؟ قضاء. هل الألف أصلية؟ أصلية. فلذلك هل تجمع جمع مؤنث سالم أو تجمع بألف وتاء؟ لا، لأن الألف أصلية. تجمع ماذا؟ جمع تكسير. وخرج أيضا بذلك بقولهم بألف وتاء مزيدتين ما لو كانت التاء أصلية، مثل أبيات، أكوات، وهذه ترى كثير من يخطئ فيها. طيب هل التاء في أبيات وأكوات مثلا أصلية أو زائدة؟ أصلية، لأنها في المفرد بيت وكوت. طيب هل تعرب إعراب جمع المؤنث السالم؟ لا تعرب إعراب جمع المؤنث السالم، تعرب إعراب ماذا؟ جمع التكسير. هذا مما ينبه عليه في هذا السياق. إذن العلامة الثانية أو النائبة، يعني العلامة الثانية النائبة مما ينوب عن الفتحة في النصب هي ماذا؟ هي الكسرة، وتكون في موضع واحد في جمع المؤنث السالم. هنا مثال قد نستفيد من إعرابه: إن الفتيات المهذبات يدركن المجد. نريد أن نعربها الآن. إن حرف توكيد ونصب، أحسنت. الفتيات اسم إن منصوب بالكسرة لأنه جمع مؤنث سالم. لذلك قلنا ما معنى سالم؟ يعني سلمت صورة مفرده،
وترى هذا أيضا سلامة صورة مفردها أيضا أغلبي في جمع المؤنث السالم، لأن مثلا سجدات مفردها ماذا؟ سجدة. هل تغيرت صورة المفرد؟ في الجمع تغيرت، سجدة سجدات. فيعني تغير صورة المفرد هنا لا يخرجها من كونها ماذا؟ من كونها جمع مؤنث سالم. فوصفها بأنها مؤنث سالم أغلبي من ناحية التأنيث ومن ناحية السلامة. وأيضا الاحترازات التي يدلنا عليه قولنا بألف وتاء مزيدتين يخرج بها الألف الأصلية والتاء الأصلية. هذه القيود تنفعك حتى إذا اشتبهت عليك الأسماء تعمل هذه القواعد. طيب، الفتيات اسم إن منصوب علامة نصبه الكسرة. أيوة أكمل. نيابة عن الفتحة، لأنه جمع مؤنث سالم. جمع المؤنث السالم له علامتان، الضمة وماذا؟ والكسرة فقط. الضمة في الرفع والكسرة في النصب وفي الجر. طيب، المهذبات صفة. أحسنت. صفة. أيوة أحسنت، لأنها جمع مؤنث سالم. يدركنا، أنت خذها جملة. نعم، يدركنا نعم أحسنت. طيب، هذا أخرج الفعل المضارع عن ماذا؟ عن دائرة الإعراب إلى دائرة البناء بسبب اتصاله بنون النسوة. أحسنت. طيب، والمجد مفعول به منصوب علامة نصبه. طيب، لماذا الفتحة؟ لأنه اسم مفرد. الآن طبقنا على كثير مما أتينا عليه، وإن شاء الله في ختام المجالس سنعقد مجلسا خاصا بالتطبيقات، نطبق إن شاء الله على نصوص أو على سورة من القرآن الكريم أو على ما يسر الله سبحانه وتعالى. سيكون درسا خاصا بالتطبيق، ويعني نأخذ النصوص التي تجمع الأبواب أو أكثر الأبواب مثل هذه. يعني فيها الآن يعني أداة النصب، وفيها المؤنث السالم، فيها اسم إن، وفيها الصفة، وفيها الفعل المضارع المبني، وفيها المفعول به، وفيها أنه مفرد، وفيها. فهذا يفيد طالب العلم في التطبيق. أحسنت. نعم، لأنه لما قلنا الفتيات اسم إن يتوجب عليك أن تذكر الخبر، أنه لا يوجد مبتدأ واسم إن يعني ينوب عن المبتدأ. لا يوجد مبتدأ ليس له خبر، كما أنه لا يوجد فعل ليس له فاعل. ما دام قلت فعل ابحث عن الفاعل. ما دام قلت مبتدأ أو ما في حكم المبتدأ مثل أسماء النواسخ يجب أن تبحث عن ماذا؟ عن الخبر. يجب أن تبحث عن الخبر. فأين الخبر هنا؟ الجملة الفعلية يدركنا. هي الجملة الماذا؟ هي جملة الخبر، وهي جملة فعلية. نعم يا شيخ. قال رحمه الله: نيابة الياء عن الفتحة. وأما الياء فتكون علامة للنصب في التثنية والجمع. قال الشارح: وأقول قد عرفت المثنى فيما مضى، وكذلك قد عرفت جمع المذكر السالم، والآن نخبرك أنه يمكنك أن تعرف نصب الواحد منهما بوجود الياء في آخره. والفرق بينهما أن الياء في المثنى يكون ما قبلها مفتوحا وما بعدها مكسورا. نعم. والياء في جمع المذكر يكون ما قبلها مكسورا وما بعدها مفتوحا. نعم. النائب الثالث عن الفتحة هي نيابة الياء عنها. النائب الأول ما هو؟ الألف، وتكون في ماذا؟ الأسماء الخمسة. النائب الثاني الكسرة، وتكون في جمع المؤنث السالم. النائب الثالث الياء، وتكون في ماذا؟ وتكون في جمع المذكر السالم وفي المثنى، يعني في موضعين اثنين.
سبق التعريف بالمثنى، وسبق التعريف بجمع المذكر السالم، وأيضا سبق التعريف بشروط جمع المذكر السالم هذا الجمع. من يستطيع أن يذكرني بهذه الشروط؟ وسأقرب لكم. ابن مالك ماذا يقول؟ يقول: ورفع بواو وبيجرر وانصبي سالم جمع عامر ومذنبي. نبه على علامات الإعراب بأنها في جمع المذكر السالم الواو في الرفع، والياء في الجر وفي النصب. ثم قال: سالم جمع عامر ومذنبي. نبه بعامر على ماذا؟ على الاسم العلم. ونبه بمذنب على الصفة. طيب، ما الذي يجمع جمع مذكرا سالما؟ لا بد أن يكون علما مذكرا عاقلا خاليا من تاء التأنيث والتركيب. احفظوا هذه الأصول، لأن إن لم تضبطها ستبقى يعني زمنا طويلا لا تفهم النحو حقيقة. وأكثر الإشكالات هي من تفويت هذه الأصول في البداية، ثم يذهب في الأبواب ويغوص في الإعرابات وفي التقاسيم وفي التفاريع وفي ربما الإشكالات وربما القضايا، وينسى تلك الأصول. ومن أسباب يعني القضاء على هذه المشكلة، مشكلة التشتت ومشكلة ضياع يعني الذهن، ضبط الأصول. اضبط هذه الأصول. إذن قلنا أن يكون علما لمذكر عاقل خال من تاء التأنيث والتركيب. طيب، والصفة؟ الشروط نفسها، وألا تكون على أفعل فعلاء، ولا على فعلان الذي مؤنثه فعلة، مثل سكران سكران. هذا يعني أرجو مراجعته في الدرس الماضي، ولو راجعتم الشرح الأول سيكون أيضا أكثر فائدة بإذن الله سبحانه وتعالى. هنا ذكر أمرا أيضا آخر، وهو علامة ماذا؟ علامة أو حركة، ليست علامة إنما حركة النون في المثنى وحركة النون في جمع المذكر السالم. ماذا قال هنا الشارح؟ قال: الياء في المثنى يكون ما قبلها مفتوحا وما بعدها مكسورا. ما الذي بعد الياء؟ النون. وكذلك في جمع المذكر السالم، ما الذي بعد الياء؟ النون. هذا في حال النصب والجر. أما في حال الرفع فلم يتكلم عليه. لماذا؟ لأنه لا ننظر إلا إلى النون فقط. وأصلا ستفهم إذا قلت مسلمون ومسلمان فهمت أن الأولى جمع والثانية مثنى. لكن إذا وجدت كلمة قلت رأيت المسلمين، ما تدري هل هي المسلمين أو المسلمين. مررت بالمسلمين، هكذا مكتوبة، هل يقصد المسلمين أو المسلم؟ ما الذي يخلص هذا الإشكال؟ يخلصه النظر إلى حركة النون وحركة ما قبل الياء. ولذلك ابن مالك ماذا يقول في الألفية بعد البيت الذي ذكرته لكم ب3 أبيات أو 4؟ يقول: ونون ما ثني والملحق به. ونون أو قبل ذلك: ونون مجموع وما به التحق، يقصد جمع المذكر السالم وما يلحق به، مثل 20 وألفاظ العقود وأهلون وأولو وعالمون وعليون وأرضون وسنون في لغة وغير ذلك. هذا تكلمنا عنه في الرفع. قال: ونون مجموع وما به التحق فافتح، وقل من بكسره نطق. فإذا ماذا تضع على علامة النون أو على حرف النون؟ تضع الفتحة، فيصبح رأيت المسلمين. طيب، قال: ونون ما ثني والملحق به بعكس ذاك استعملوه فانتبه. يعني بعكس ماذا؟ بعكس المجموع، بأن تكون مكسورة وقليل من يفتحها. وقليل من يفتح، لأنك تجد لغة مثلا على أحوذيين استقلت عشية، أحوذيين. طيب، الفتح لماذا؟ للمجموع، والأصل في المثنى أن تكسر نونه. توجه هذا على أنه لغة كما وجهها أهل العلم، لكنها ليست يعني هي المشهورة وليست هي الشائعة وليست بالكثيرة أيضا.
من هذه الأصول. أما الفرق بين جمع المذكر السالم وما يلحق به والمثنى وما يلحق به فقد وضعنا القاعدة في التعريف. أحد يذكرني بها؟ ما الفرق بين جمع المذكر السالم وما يلحق به؟ ما تنطبق عليه الشروط، نعم، لكن أهم شرط ما هو؟ أنه لا يصلح لعطف مثله عليه، لا يصلح لعطف مثله عليه. راجعوها يا مشايخ، راجعوها حتى تفيدكم بإذن الله سبحانه وتعالى. إذن هذه القضية التي نبه عليها هنا. خلاصة الكلام الياء تنوب عن الفتحة في موضعين، في المثنى وفي هذا في حال النصب، وأيضا ستأتيك في حال الجر. نعم. قال فمثال المثنى نظرت عصفورين فوق الشجرة، ونحو اشترى أبي كتابين أحدهما لي والآخر لأخي، فكل من عصفورين وكتابين منصوب لكونه مفعولا به، وعلامة نصبه الياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. ومثال نعم. جمع المذكر السالم. نعم الشيخ، المثنى هنا قال عصفورين، هل هذا مثنى أو ملحق بالمثنى؟ مثنى، لأنك تقول عصفور وعصفور. طيب لو قال شربت الأسودين، هل الأسودين هنا مثنى أو ملحق بالمثنى؟ لأنك لا تقول أسود وأسود، لأن إطلاق هذا الوصف عليهما أو هذا اللون من باب ماذا؟ من باب التغليب. أحسنت، من باب التغليب، هذا يكون ملحقا. طيب 20 ملحق أو جمع أو مثنى؟ ملحق، لأن 10 لا تستطيع أن تعطف، ولذلك ألحق بها كلا وألحق بها كلتا وألحق بها بشروط ذكرناها في الرفع. مهم جدا يا إخوة الرجوع إلى الدرس الماضي، جدا مهم جدا. طيب قال لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. لما ذكرنا أقسام التنوين قلنا إن من أقسامه تنوين العوض، وهذا يكون في المثنى ويكون في جمع المذكر السالم عوضا عنه في الاسم ماذا؟ في الاسم المفرد. طيب ما إعراب عصفورين هنا؟ مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء. ممكن نقول نيابة عن الفتحة، لا إشكال، هي نائبة، لكن ما جرت العادة بهذا، فنقول علامة نصبه الياء. لماذا؟ لأنه مثنى. طيب ما الأصل في حركة النون؟ أن تكون مفتوحة أو مكسورة. هذا الأصل ولا خروج عن الأصل؟ الأصل. أحسنت. طيب ومثال جمع المذكر السالم إن المتقين ليكسبون رضا ربهم. إن المتقين، ما إعراب إن المتقين؟ إن حرف توكيد ونصب، اسم إن منصوب وعلامة نصبه الياء. لماذا؟ أو نقول لأنه مثنى. قال فكل من المتقين والمجتهدين في قوله نصحت المجتهدين، هل يصلح نصحت المجتهدان؟ يصلح هذا؟ هل يصلح أن تقول نصحت المجتهدان؟ لماذا لا يصلح؟ لأنك رفعت المجتهدان وحقها ماذا؟ حقها النصب، لأنها مفعول به، والمفعول به دائما ماذا؟ منصوب. نصحت فعل وفاعل، كل فعل التحق به تاء الفاعل فهو ماذا؟ فهو فعل وفاعل. نقول فعل وفاعل، نصحت، أكلت، شربت، كتبت، ذهبت، أتيت، يكون فعل وفاعل ما بعده مفعول به، المفعول به دائما منصوب. طيب العلامة النصب في المثنى ما هي؟ الياء. طيب لو قال نصحت المجتهدان، تحكم على قوله المجتهدان صواب أو خطأ. ما تقول لي والله على لغة وعلى جاء عليها كذا وجاء عليها لا وتران وجاء عليها في توجيه بعض من وجه إن هذان لساحران وكلام طويل. لا، تكلم عن الأصل وتكلم عن المشهور وتكلم عن الأصل أنه يلحن من خرج عنه إلا بدليل وفي موضع يصح له
أن يفعله، لا في الخطاب ولا في الكلام العام ولا في الكلام يعني العلمي الموجه للجميع ولا أبدا، إنما يكون في حدود معينة. فهمتم يا إخوة؟ إذن قولك إنه إيش؟ المجتهدان خطأ، والصواب المجتهدين، صواب المجتهدين. طيب، والنون في المتقين ما حركتها؟ مفتوحة. هل هذا أصل أو خلاف الأصل؟ الأصل. ونون مجموع وما به التحق فافتح، وقل من بكسره نطق. يعني هو أعطاك الخلاف، أشارك إلى الخلاف، إن شاء الله سيأتي في الألفية. ونون ما ثني والملحق به بعكس ذاك استعملوه، فانتبه، بعكس ذاك في الحركة وبعكسه في الخلاف أيضا. حصل أيضا فيه خلاف قليل، أو جاء على خلافه، ليس خلاف، إنما جاء على خلافه، على خلاف هذا الأصل. ذكرت لكم شاهد على أحوذيين استقلت عشية فما هي إلا لمحة وتغيب. إذن هذا ما يتعلق بنيابة الياء عن الفتحة وحركة النون فيها، وأيضا النون عوض عن التنوين في ماذا؟ في الاسم المفرد كما قلنا في المثنى. النائب الرابع ما هو؟ حذف النون. النائب عن ماذا؟ عن الفتحة. الأصل أو الحركة الأصلية في النصب هي ماذا؟ هي الفتحة. ينوب عنها 4 أشياء. الألف في المثنى، أحسنت، في غير هذا الموضع تكون؟ لا تكون. والكسرة جمع المؤنث وتكون في غير هذا؟ لا تكون. ولعل هذا سر ترتيب المصنف رحمه الله في أن وضع الكسرة بعد الألف، مع أن الألف حرف والكسرة حركة، ثم عاد إلى الحروف مرة أخرى فذكر ماذا؟ فذكر الياء، وتكون علامة النصب في موضعين. لذلك أفرد ما يكون في موضع واحد، أفرد ما يكون في موضع واحد، ثم ذكر ما يكون في موضعين في المثنى وفي جمع المذكر السالم، ثم ذكر النائب الرابع والأخير وهو حذف النون. حذف النون الأول في يعني مذكورة، وهذه ماذا؟ محذوفة، أو تسمى العلامات الوجودية، وهذه علامة ماذا؟ عدمية. 3 علامات وجودية وهذه علامة عدمية. ولذلك تلحظ دقة العلماء في ترتيب هذه المتون. وقد ذكرت لكم سابقا أنه قليل من يعنى بهذه الصنعة، ومثلنا بمن؟ بابن هشام. ابن هشام يصنعك نحويا قبل أن يعلمك النحو، يصنعك نحويا قبل أن يعلمك النحو. ابن عقيل مثلا ما تحت أديم السماء أنحى من ابن عقيل، قالوا أنحى، فهو في النحو إمام، لكنه لا يعتني بالصنعة هذه التي يعتني بها غيره. ابن آج الروم في هذه المقدمة اعتنى بماذا؟ اعتنى بهذه الصنعة. تلاحظ الترتيب، لكن على من يقرأ هذا أو يعني من يبينه أن يشير إلى مثل هذه الأشياء، لأنها أيضا من العلم النفيس، من النوادر، من الأشياء التي أيضا يعني تضفي إلى الدرس يعني طابع الفرادة أو يعني النكت العلمية أو المنهجية التي تذكر. فذكر ما ينوب. الأصل فيما ينوب ما هو؟ الحروف، فبدأ بالحرف ثم ثنى بالحركة. لماذا؟ لأنها أيضا لا تكون إلا في موضع واحد، فلهذا قدمها. ثم ذكر ماذا؟ ما يكون في موضعين وهي الياء، ثم ما سبق علامات وجودية، وبقيت العلامة العدمية وهي حذف النون. تفضل يا شيخ. حذف النون نيابة حذف النون عن الفتحة. قال: وأما حذف النون فيكون علامة للنصب في الأفعال 5 التي رفعها بثبات النون. قال الشارح: وأقول قد عرفت مما سبق ما هي الأفعال 5،
والآن نخبرك أنه يمكنك أن تعرف نصب كل واحد منها إذا وجدت النون التي تكون علامة الرفع محذوفة. ومثالها في حال النصب قولك: يسرني أن تحفظوا دروسكم، ونحو: يؤلمني من الكسالى أن يهملوا في واجباتهم. فكل من تحفظ ويهمل فعل مضارع منصوب بأن، وعلامة نصبه حذف النون، وواو الجماعة فاعل مبني على السكون في محل رفع. وكذلك المتصل بألف الاثنين نحو: يسرني أن تنال رغباتكما، والمتصل بياء المخاطبة نحو: يؤلمني أن تفرطي في واجبك، وقد عرفت كيف تعربهما. نعم. العلامة الرابعة مما ينوب، علامة فرعية، ما ينوب عن العلامة الأصلية التي هي ماذا؟ الفتحة. حذف النون يكون في كم؟ في موضع واحد، وهي الأفعال الخمسة. عرفنا الأفعال الخمسة ما هي؟ كل فعل مضارع اتصل به ماذا؟ ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة، ما شاء الله، أو ياء المخاطبة، أو يقال اتصل به ضمير التثنية أو ضمير الجمع أو ضمير المخاطبة. هذا كله سائر، كله سائر. هناك عدد من، وذا تسمى ماذا أيضا غير الأفعال الخمسة؟ تسمى الأمثلة الخمسة، تسمى الأمثلة الخمسة. ونبهك هنا أولا على تعريفها وقد مر وراجعناه الآن، وبين أن علامتها حذف، علامة النصب فيها حذف. هل هذه العلامة أصلية أو فرعية؟ أصلية، صح؟ هذه العلامة أصلية أو فرعية نائبة؟ فرعية نائبة. طيب أين الأصل؟ أين الأصل؟ الفتحة. والفتحة أين تكون؟ نعم، أين تكون؟ تكون في الفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. انتبه، فهنا أصبحت علامة نائبة عن الفتحة هناك في الفعل المضارع. فهمتم؟ يعني أين النصب في الفعل المضارع؟ نعم، في الأصل الفتحة. لكن متى يكون؟ إذا لم يتصل بآخره شيء، لا ما يخرجه عن دائرة الإعراب ولا ما يغير علامة إعرابه، وهذه التي نحتاجها الآن. الآن هل خرج عن دائرة الإعراب؟ لم يخرج، إنما تغيرت علامة الإعراب من الفتحة. لن أكتب، خلاص، لن نبرح. ما العلامة هنا؟ الفتحة. فإذا اتصل به ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة تتغير الحركة أو العلامة من الحركة الأصلية إلى النائبة، وهي ماذا؟ وهي حذف النون. حذف النون. مثلا: لن تكتب الدرس. لن تكتب الدرس. ما أريد أقول لن تفهم الدرس، خلا لن تكتب، من فهمه الزائد وكذا لن يكتب. فهمت؟ لن يكتب الدرس. طيب العلامة هنا أصلية أو نائبة؟ أصلية. لن يكتب، يكتب هو واحد. طيب حينما أريد أن أتكلم عن اثنين ماذا أقول؟ لن يكتبان. طيب أعطيكم جملة صحيحة، يعني إما أحكم عليها إما بالصواب أو بالخطأ. لن يكتبان الدرس، هل الجملة صحيحة أو ليست بصحيحة؟ غير صحيحة. طيب أين الخطأ؟ أحسنت، أثبتت النون، فأصبح الفعل ماذا؟ مرفوعا، وهو قد دخل عليه ماذا؟ لن، ولن ناصبة، ولا بد أن ينتصب الفعل المضارع بعدها. فإن كان مفردا فبالفتحة، وإن كان من الأفعال الخمسة التي يخاطب بها الاثنين ويخاطب بها الجماعة وتخاطب بها المؤنث المخاطبة فإنها تحذف هذه ليش؟ النون، وهي علامة النصب. أحسنت. وهذه العلامة نائبة أو أصلية؟ أصلية، صح؟ نائبة. أحسنت. هذه علامة ماذا؟ نائبة عن الفتحة الأصلية
في الفعل الذي لم يتصل بآخره شيء. إذن طيب ما الصواب؟ صوب. لن يكتبا الدرس، وأحذف ماذا؟ وأحذف النون. ومثلها ما سيأتي إن شاء الله في الجزم، مثلها إن شاء الله ما سيأتي في الجزم. طيب، يسرني أن تحفظوا دروسكم. أعرب يسرني أن تحفظوا دروسكم. تفضل يا شيخ. اي نعم، ابدأ من يسر. ايوه، يسر مرفوع. ايوه، هو الاصل، هو الرفع دائما الأصل. النصب دائما لا يأتي إلا بعامل، وعامل لفظي، عامل. ويكون ذكرت لكم العوامل، قلت لكم حوالي 100 عامل، فيها اللفظي وفيها المعنوي. واللفظي هذا قياسي وسماعي، وهي أكثر العوامل. العوامل المعنوية يمكن 7 عوامل فقط. فالأصل في الكلام هو ماذا؟ هو الرفع. الأصل هو الرفع ما لم يأتي ناصبا أو جازما. يسر هنا من ضمن ما يدخل في هذه القاعدة. هل سبقها شيء؟ لم يسبقها شيء، تبقى مرفوعة دائما. ابدأ بالرفع حتى ترى ما ينصب أو يعني يكون يعني يجعله مجرورا في الأسماء، أو يجعله مجزوما في الفعل المضارع. وإلا فأصل الكلام يجعله دائما على الرفع. وستريحك هذه القاعدة. فإذا دخل ناصب أو جازم أو خافض فغير يعني غير ما يلزم. طيب، يسرني، يقول يسر فعل مضارع مرفوع علامة رفعه ماذا؟ طيب، لماذا الضمة؟ لم يتصل بآخره شيء. وأعيد القاعدة مرة أخرى: لا ما يخرجه من دائرة الإعراب، ولا ما يغير علامة إعرابه. طيب، أكمل. أحسنت. النون تسمى ماذا؟ ما معنى نون الوقاية؟ لأن الفعل لا يكسر. الفعل لا يكسر إلا إذا كان لحركة التخلص وليس علامة للإعراب. وما دمنا نستطيع أن يعني نتوقع هذا الشيء وجب أن نفعل. فيا يسري، لكن سينكسر ماذا؟ الفعل. يسري. فوضعت هذه النون لتقي الفعل من الكسر، فأصبحت يسرني، فاحتفظ بعلامته ولم يكسر. واتقينا هذا بالنون، ثم انتقلنا إلى ماذا؟ إلى الفاعل. الياء هذه ضمير مبني في محل ماذا؟ في محل نصب. أحسنت. لأن الفاعل ضمير مستتر تقديره هو. يسر هو أنا، يسرني. فالياء هذه ماذا؟ في محل نصب مفعول به. نعم. أن تحفظوا، أداة نصب. وتحفظوا طبعا أن هنا مصدرية، وأن مصدرية مما ينصب. سيأتيكم إن شاء الله في نصب الفعل المضارع. تقدير: يسرني حفظكم. يسرني حفظكم. هذا هو الفاعل. عفوا، هذا هو الفاعل. يسرني أن تحفظوا. المصدر المؤول هنا هو الفاعل، وليس الضمير كما تقدم. عفوا، لأن الجملة هنا يعني حكمتنا. وسيكون الفاعل ضمير مستتر لا شك، لكن بما أنه مصدر مؤول هنا فهو ماذا؟ فهو الفاعل. فأن تحفظوا هنا ماذا تكون؟ أداة نصب. وتحفظوا نعم. لماذا حذف النون؟ لأنه من الأفعال الخمسة. طيب، لو قال أن تحفظون خطأ، لما يقول أن تحفظوا. طيب، الفعل المضارع وأن التي دخلت عليه في تأويل ماذا؟ مصدر في محل رفع فاعل. فحفظوا يعني تقدير الكلام: يسرني حفظكم. فحفظه هي الفاعل. ولذلك من يعني الأخطاء الشائعة مثلا، وأنا ضد والله الكلام في الأخطاء الشائعة بكثرة، لأن كثير منها يحتمل الوجوب، وتجد من يخطئ وكذا.
لكن هذا مما ينبه عليه. يقول مثلا يسر منسوب الجهة الفلانية أن يدعوكم لحضور كذا وكذا. يسر منسوب ليتوهم أنها فاعل. هل السرور وقع منهم أو وقع عليهم؟ عليهم، يكون ماذا؟ مفعول به. أين الفاعل؟ أن يدعوكم، يعني دعوتهم أو دعوتكم تسرهم. فماذا يكون الكلام الصحيح الآن؟ يسر منسوبي المدرسة أو الجهة هذه أن يدعوكم. يدعوكم هذه في تأويل المصدر تكون هي الفاعل، ومنسوبي تكون هي المفعول به. هنا نفس الكلام، يسرني أن تحفظوا، يسرني أن تحفظوا. طيب لو قلنا مثلا يسر الأب أن يحفظ أولاده الدرس والعلم. يقول يسر الأب أو يسر الأباء لأنه وقع عليه السرور. وأين الفاعل؟ المصدر المؤول من الفعل المضارع أن يحفظ أي حفظ. يسر الأب حفظه لأنه هو الذي يسره، الحفظ هو الذي ماذا؟ والذي يسره. فنتنبه لمثل هذه القواعد. طيب دروسكم، وهو الجماعة فاعل. قد سبق التنبيه على أن الألف والواو والياء التي في الأفعال الخمسة هي في محل رفع فاعل مباشرة. دروسكم أحسنت، إعراب نموذجي بارك الله فيك. طيب المتصل بألف الاثنين، يسرني أن تنالا. ما إعراب يسرني؟ أعرف يا شيخ، تعرف؟ يسر فعل مضارع مرفوع. نعم، أن تنالا أي مرفوع علامة رفعه الضمة والنون الوقاية والياء. أنت انظر للجملة، هل ستقدر ما بعدها فاعل أو أنك تقدر الفاعل بأنه ضمير مستتر؟ تنظر للجملة ستجد أن الفاعل هو المصدر المؤول بعد قليل، فلا تقدر الآن. نعم، وإن قدرت فهو للإشارة إلى ما سيأتي. نعم، يسرني أن، أيوة حرف نعم مصدري ونصب. نعم، أن تنالا، أعرف تنالا. أيوة منصوب بأن المصدرية حذف. لماذا؟ لأنه من الأفعال الخمسة. لو قال أن تنالاني هل يصح أو لا يصح؟ لا يصح. طيب وأن والفعل المضارع بعدها في تأويل مصدر فاعل مرفوع علامة رفعه أو في محل رفع فاعل، والتقدير يسرني نيلكم أو نيلكما، يسرني نيلكما رغباتكما. طيب أعرب الآن رغبات، أعرب يا شيخ. رغبات أن تنال. طبعا قلنا إن الفعل المضارع هنا منصوب وعلامة نصبه حذف النون، والألف ماذا تكون؟ فاعل. طيب ورغبات مفعول به. أيوة منصوب علامة نصبه ماذا؟ الكسرة. هل الكسرة هذه الآن أصلية أو فرعية نائبة عن ماذا؟ عن الفتح. طيب لماذا؟ لأنه جمع مؤنث سالم. رغبة. وهذا من المواضع التي قلت لكم إنه يعني السلامة فيها أغلبية، مثل سجدات. رغبات، فهو تغيرت صورة مفرده لكنه يبقى جمع مؤنث سالم. طيب رغبات قلنا لأنه جمع مؤنث سالم وهو مضاف، والكاف مضاف إليه، والميم علامة للتثنية. وكذلك يعني المتصل بها المخاطبة في قوله يؤلمني أن تفرطي في واجبك. نحن سنقف إن شاء الله في نهاية هذا الدرس يعني الآن، لكن نريد أن نعرب حتى نختم بالإعراب، لأن القادم في الخفض فيه كلام كثير وفيه الممنوع من الصرف، يحتاج منكم إلى تركيز إن شاء الله سيكون في اللقاء القادم. لكن نريد أن نختم الآن ما يتعلق بعلامات النصب.
طيب، يؤلمني أن تفرطي في واجبك. من يعرف؟ أنتم الإخوة اللي في الصف الثاني. تفضل شيخ. لماذا قلت مرفوع يا شيخ؟ لأنه لم يسبقه لا ناصب ولا بقي على الأصل. وعلامة الرفع ما هي؟ الضمة. لماذا؟ أحسنت، لأنه لم يتصل بآخر شيء. يكفي هكذا. طيب، لما كان مرفوعا؟ يعني ما عامل الرفع معنوي ولا لفظي؟ معنوي. طيب، أكمل يا شيخ. والنون نون الوقاية. نعم. ضمير. أحسنت، في محل نصب مفعول به. نعم. أحسنت. حذف النون. الأصل ما هو؟ تفرطين. فحذفت النون علامة للإعراب، علامة للنصب. هل هي علامة أصلية أو علامة نائبة؟ علامة نائبة في الأسماء، في الأفعال علامة نائبة في الأفعال الخمسة. طيب، هل تقدر الآن شيء؟ أنا قبل ذلك بودي أن تذكر الفاعل وهي الياء، وهو الياء دائما. هذه الضمائر التي تلحق الفعل المضارع تكون هي الفاعل. طيب، الياء في محل رفع فاعل، ثم تقدر الفعل المضارع وما دخل عليه في محل ماذا؟ رفع. يعني يؤلمني تفري. أيوة، تفريطك. أحسنت. في واجبك جار ومجرور، وهو من القيود متعلق بالفعل السابق. قد عرفت كيف تعربهما، والآن عرفنا يعني أشياء أخرى في هذا الإعراب. إذن درس هذه الليلة كان في ماذا؟ كان في علامات النصب. من يذكرني بها؟ أولا نقول، يعني إن كنا على سبيل الإجمال 5 علامات لا إشكال. إن قلت علامة أصلية و4 نائبة عنها فأيضا لا إشكال. ما الأصلية؟ الفتحة. تكون في كم موضع؟ تكون في الاسم المفرد، وفي جمع التكسير. لا يا شيخ. وفي الفعل المضارع الذي هذه العلامة الأصلية. طيب، والعلامة الفرعية أو العلامة النائبة تكون نائبة عن الفتحة في كم موضع؟ أولا في 4 مواضع. تفضل يا شيخ. الألف، وتكون أين؟ في الأسماء ال5. هل تكون في غيرها من المواضع؟ لا تكون. طيب، لماذا بدأ المؤلف بالألف؟ يعني هو التماس يعني أو استنباط، يعني الله أعلم، لأنه مضطرد في هذا، فقد يكون قصده والله أعلم. لأن الأصل في النائب أن يكون حرفا، فبدأ بالحرف، ثم بدأ بالعلامة الوجودية فالعلامات العدمية. طيب، بعد ذلك الكسرة، أين تكون نائبة عن الفتحة في جمع المؤنث السالم. طيب، لماذا المصنف ثنى بالكسرة بعد الألف؟ لأنها مثلها لا تكون إلا في موضع واحد. ثم عاد إلى الحروف مرة أخرى فذكر ماذا؟ هذا حتى يعينك على الحفظ. هذا مثل هذه الأشياء تعينك حتى على حفظ المسألة، وهي يعني مثل الخرائط الذهنية للعلماء. ترى يعني لم تكن معروفة هذه الخرائط، فكانت هذه الاستنباطات وهذه يعني البحث عن هذه الأشياء من أسباب حفظ العلم وضبطه. الياء تكون في كم موضع؟ في موضعين، في المثنى وفي جمع المذكر السالم. انتهت العلامات الوجودية، بقيت العلامة العدمية، وهي حذف النون. وتكون أين؟ في كم موضع؟ موضع واحد، في الأفعال الخمسة. هي كل فعل مضارع اتصل به ضمير التثنية أو واو الجمع أو ياء المخاطبة.
مع التفاصيل التي ذكرناها لكم في هذا الدرس. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله درسا مباركا، وأن ينفعنا وإياكم بما نقول ونسمع. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.